بما أنك فتحت هذا المقطع فلك هذه الهدية الخاصة. نعم هي خاصة لك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم إن كنت مريضا أن يشفيك، وإن كنت مهموما أن يفرج همك، وإن كنت مديونا أن يقضي عنك دينك، وإن كنت معيونا أن يبطل عنك أثر هذه العين، وإن كنت محسودا أن يرد عنك كيد حاسدك، وإن كنت حزينا أن يسعد قلبك. فابتسم وقل آمين.